خاوتنا السلام عليكم، ازو في الاول بصحه فطوركم كيما وعدناكم دائما من جديد. شوفوا قبل ما نبدا نهضر في الفيديو نسمعكم المقطع التدخل تاع إيغيل مزيان لو كوتش الشيخ واش صرح في الجزائر وان، ومن بعد نهضر هكذا يا جماعه فيها 3 مينوت تسمعوها مليح. الله يرحم الشيباني مقطع اوكي الي باز اتو تسويت. سمعت واحد التصريح منذ نقول واحد 3 شهور 4 شهور تاع السيد جمال مناد، وين يتكلم على ليبوك وين كنتو تريو في المنتخب الوطني مع السيد ماجر وانت مناد، وين قال باللي السيد ماجر كان حاب يبني في المنتخب الوطني بالمحليين. اسكو سي فري ولا Pour la deuxième, هضرت لي على مناد قلت لي il a fait des déclarations comme ça et non, c'est pas vrai. Magyar n'avait pas l'intention de jouer qu'avec les locaux. On était parti sur la période qu'on avait, la période on va l'utiliser comme étant une période d'essai. استنى شوف بلا ما نسمع مناد القراءة تاعنا حنا كمناصر محب للفريق الوطني كان يدير فيها ماجر إيغيل. هنايا راك تدافع على صاحبك هنايا وراك تقول فيها من بعد في الفيديو تقول باللي يا ودي جي اكسبتي باسكو لاميتي باللي يا ودي جو مون فوت ليكيب ناسيونال صاحبي افون ليكيب ناسيونال. وهذاك واش قلت هنا راك تكذب في مناد قال باللي المشروع نزعكو المحترف ونجيبو المحلي، وانتايا تقول لنا باللي لا لو بروجي ستي لو بروجي سبورتيف. سمعوا معايا واش يقول. Les professionnels à l'étranger نعرفوهم كاع شفناهم كاع يلعبوا on les a vus. On voulait trouver éventuellement des doublures sur le plan local. Donc on a commencé à un chantier, oui, on voulait voir Djibada. On a vu quelques matchs amicaux, etc. C'était une bonne occasion de passer en revue et après se fixer définitivement sur l'effectif. Mais il n'a jamais été question pour Madjer de ne compter que sur les locaux. Mais peut-être la communication à l'époque ما كانتش الكوميونيكاسيون الاتصال. La communication, c'est vrai que on pouvait faire mieux. شوف الشيخ نقادر قلت لك والله غير نقادرك وكنت نقادرك قوي ماغري المشاكل اللي صراو لك مع العداله الاولين بقيت نقادرك بصح كاونترينور في الاطار الرياضي في الرياضه كنت نقادرك ودايرك بارمي لي كادر طاقات الجزائريين المدربين الجزائريين دي كادر. انا كنت حاسبك كادر، اما باش تقبل تخدم مع مصطفى سيك هنايا تنفوت ليكيب ناسيونال. قبلت تخدم مع مصطفى ما عندوش الكفاءة، فاقد شيء لا يعطيه. لو ديسيدار اللي قبلت تخدم معاه، علاه قبلت تخدم معاه؟ صاحبك والبذرة، صاحبك والدراهم، هذه هي. وتجي تقول لي بلي يا ودي ما كانش كاين المشروع وقبلت اون بو فيغ يا ديتو الفريق الوطني من السيء الى الاسوء، ديتوه الى لا بوبال، ديتوه شوف الشيخ شت الواد كي يحمل درتولو هكذاك ديتوه ديريكت هكذا، ماشي هبطوه درجه بدرجه، لا في سنه الفريق الوطني راح محيتوه، درتو شيء في العالم ما ندارش، محيتو ليدونتيتي تاع ليكيب ناسيونال، محيتوها بالهذيك تاع نسيي ماشي نسيو الشيخ يا ولا ما نسيوشها، او ماشي هكاك نسيوها، هاو نسيو لازم تكون عندك ايدونتيتي، لازم تكون عندك شخصيه تفرضها فوق ارضيه الميدان. ما فرضتو والو، درتو عامل تاع اماتير تاع واحد هاوي، خدمتو خدمه تاع واحد هاوي وهو ماجر كلاعب. كيما قلت راك تقول فيها الفيديو نحترموه كلاعب، وعلى بالنا باللي لعب كره قدم، وعلى بالنا باللي لعب لو هو نيفو، وحنا في اوروبا كنا نزوخو بيه. فهمت الشيخ؟ ما تهضرليش على ماجر كلاعب، انا نهضر لي على ماجر كمدرب. اسكو نتايا كاطار رياضي تقبل ما صراتش في العالم كاع، ما صراتش تجي تخدم مع واحد كيما هذاك ابار سي سوف سي يكون ناكور ويقبل باللي ماجر انا ما عنديش الدبلوم ونجيب ناس عندهم الدبلوم. هذه اللي يبغى، هذه نورمالمون تقولها كيما داروا هنايا، جابوا ميشيل بلاتيني على بالهم باللي ما عندوش الكفاءه وما هوش مكون باش يدير. واش داروا؟
جابوا له دي زونطرينور كومبيتون داروهم معاه. منهم جيغار اللي مات تاع ليون اللي كان في ليفربول، منهم هذاك. جابوا بلاتيني كاونطرينور، وبصح صرحوا للعالم كومبلي باللي ماهوش مكون. فرنسا كومبلي والعالم كومبلي على بالهم باللي بلاتيني ماشي مكون، لاعب قدير. صرحوا به وجابوا له ناس تخدم معاه كومبيتونت. هاي اللي لازم كنتو ديروها، تصرحوا باللي ما جاب ما عندوش. ما درتوهاش، جيت تمسخر بيا انا. اصلنا واش يزيد يقول؟ Mais ce que je n'apprécie pas. Le bon passage. Quand on est ensemble, on est ensemble. On se tape pas dessus. D'accord, ok, je suis d'accord. Je ne taperai jamais sur les gens avec qui j'ai travaillé parce que je l'ai fait sincèrement. صح. هذوك صحابو اللي راهم يصفقوها، سيرتو داك الشايب داك الفرطاس وكاع صاحبو، على بالي نعرفو باللي صاحبو. بون هادي راني معاه. جامي تضرب واحد اللي كان يخدم معاك ما تيريش منا دارها الله يسهل عليه. هذيك هو يتحمل المسؤوليه تاعها. هنايا وي، وانا على بالي باللي هذا صويا مومو كان محتاج دراهم، الصحبه تاع ماجيري يعني بروبليم باش تقبل الشيخ، ما تقبلش. قلت لك نقادرك واحد القدر، كنت دايرك من الاطارات الجزائريين اللي عندهم كفاءه. كاع الانديه الجزائريه تتمناك كمدرب في واحد الوقت من الاوقات، كانت تتمناك تجي تدربها. الانديه الجزائريه كانت تتمناك تجي تدربها، بصح باش قبلت مع ماجر ما كانش اللي يتمناكها، باسكو قبلت تخدم مع واحد ماشي مصرح باللي انا ما عنديش كفاءه، وانت عندك كفاءه وقبلت. علاه قبلت؟ المصلحه ولا الدراهم؟ المصلحه ولا الدراهم ولا صاحبك؟ تطونفو ليكيب ناسيونال. هاو ضريتو الفريق الوطني بهذيك الطريقه، هاو ضر الفريق الوطني وتقول لك ومن بعد اسمع هاو الباساج مخير. نفهم كلامك هذا الشيخ، انه ما ندمتش في تجربتي الاخيره مع المنتخب الوطني. اسمع، لا ما ندمش. ما ندمش لان درتها بكل موضوعيه. يعني انا لما طلب مني تطلب مني قال لي بيسك راك مريح ما راكش تخدم، voilà, je te sollicite et je souhaiterais que tu travailles avec moi. On est amis depuis longtemps. J'ai toujours souhaité نخدم معاك. عامي صاحبه. J'ai pas pu dire non. Oui. Lui dire non, c'est une façon de rejeter notre amitié et je voulais pas rejeter notre amitié. Non, اسمح لي. الجزائر افون تو. لاميتي حاجه والجزائر حاجه، فرق جبهه التحرير. ما تمسخروش بيك، مسخرتوا بينا الشيخ. حاول تمسخروا بينا وتقول لي لا. حاول تمسخرتوا بينا الشيخ. هاو الجزائر نتوما فوتوا عليها الصحبه، تقول لا نورمال صاحبي، نقول له لا انا صاحبي. بصح الخدمه خدمه، وفي الخدمه ما كاش صاحبي. انت دخلت لنا في الخدمه صاحبي وتقول لي اسمع معايا. Mustafa, c'est quelqu'un que j'ai connu quand on était très jeune. Oui, il n'y a pas de problème. Et c'est un homme magnifique. Oui, je dis pas le contraire. Je parle pas de l'entraîneur, je parle de l'homme. L'homme, insan هائل. كمدرب مسكين ما نجحش ولا صح. أو ماهوش مدرب. pas dans un environnement où on pouvait réussir. Et tout de suite on a été taxé. Et puis on s'est débarrassé de nous. La fédération s'est débarrassée de nous. Pour X raisons, on en parlera peut-être un jour. Mais je souhaiterais que ce soit Mustafa qui en parle, parce qu'après, on en a parlé, bien sûr. Mais moi, je trouve qu'on a été injuste avec lui. On a été injuste. On peut le critiquer comme entraîneur. Chacun est libre. يكون عنده يعني الشيخ برك متمسخر بينايا. كاونيتي ورزمو زعكناكم ورزمو زعكوكم مالك، ورزمو درنا لكم لابريسيون. واش بيك؟ ياك ديتوه من السيء الى الاسوء. انت كتمسخر بيا ولا كيفاش هذا الشيخ هنا راك تقمر بينا الشيخ؟ شنو ما نعرفوش كرة القدم. واش درتو في الفريق الوطني مدة سنة؟ نورمالمون ترومبورسو دراهم الشيخ، نورمالمون ترومبورسي دراهم تاع ليكيب ناسيونال تاع جمال مناد وماجر. الدراهم اللي ديتوهم نورمالمون ترومبورسوهم باسكو ما استفيدنا والو، ما داو الفريق الوطني ضريتوه اكثر من اللي نفعتوه. كيف هذه كونيتي انجوست؟ كيف هذه ما كناش يا ودي ورزمو كونيتي انجوست افيك لوي.
شوف شادرنا، شوف شادرنا لما خيرنا وجبنا الكفاءة. ها ماشي كيف كيفها. ها انت قبلت على جال المصلحة، انت قبلت على جال المصلحة وراك تكذب في مناد. دروك شكون اللي كذاب، مناد ولا نتايا؟ شكون اللي كذاب؟ دروك بغينا نعرفوا شكون اللي كذاب، مناد ولا إيغيل مزيان؟ لا مشي تجي تدرق على صاحبك او صاحبك، انا على بالي بلي صاحبك، وراني عارفها بلي صاحبك تاع الصح، هذه عارفها، هذه على بالنا بها، بصح لا ما تجيش تدافع عليه هكذا. وحنا ماجار راني نقولها لك الشيخ، ماجار كرة قدم تاريخ يهدر عليه، ما كان والو، التاريخ تاعو كرة قدم كلاعب يهدر عليه والو، اوطون جوار دار اللي ما دارها حتى واحد في الجزائر. بصح الكوارث اللي دارها في المنتخب الوطني ما كاش اللي دارها. شوف إيغيل مزيان، ماجار سي لو توب جوار، ماجار سي لو موفي جوار، موفي اونترينور او موند. أسوأ مدرب في العالم ماجار، أسوأ مدرب شافته الفريق الوطني ماجار. الأكثر اللي ضر المنتخب الوطني، الأكثر اللي ضر المنتخب الوطني هو ماجار. كلاعب لعاب، باش تجي هكذا وتقول لنا انجوست، ما كاش منها كاع. انجوست ديتو دراهم وقبلت باش تجي تخدم مع واحد ما عندوش كفاءة. من كذاب، إيغيل مزيان ولا مناد؟ شكون اللي ضر الفريق الوطني؟ نتوما اللي ضريتوا الفريق الوطني. كان بوفي فيغ ميو، كان ميو. نتوما دهورتوا له جد والديه، كسرتوا له اعضائه، العظام تاعو كسرتوهم له، دقدقتوه الفريق الوطني. معناه هاوي، تسيير هاوي، تبعتوا واحد ماشي مكون. لا الشيخ قدرك عالي، اسمح لي هنا تحبس، هنا روح راجع نفسك، روح راجع نفسك وقول باللي يا ودي راني نجي ندرق على صاحبي. هذه هي المصلحة قبل، هذه هي هذا المفهوم والديكلاراسيون تاعك. دافعت على المصلحة الشخصية، فوالا، ما كان لا منتخب وطني لا والو، المصلحة الشخصية. احنا احباب وجينا ندو شكارة، هذا ما كان.